تاخذ طفلك مضاد حيوي عند أي زكام أو سعال؟ مرحبا فيكم في ميدتوك من مستشفى البحرين التخصصي. موضوعنا اليوم عن المضادات الحيوية وسوء استخدامها خصوصاً عند الأطفال. ضيفنا اليوم الدكتور قاسم عرداتي، استشاري طب الأطفال والأمراض المعدية والمدير الإداري للمستشفى، بيشرح لنا متى يكون استخدام المضاد الحيوي ضروري وما هي مخاطره عند سوء الاستخدام. دكتور، بداية حابين نعرف متى يحتاج الطفل فعلاً إلى مضاد حيوي؟ شكرا للسؤال المهم جدا. يحتاج الطفل للمضاد الحيوي عندما يقرر الطبيب أنه في عنده للطفل التهاب يستوجب استعمال المضاد الحيوي، حتى ما نكثر من استعمال المضاد الحيوي بدون داعي. ليش يعتبر الاستخدام العشوائي للمضاد الحيوي خطر؟ هاي سؤال مهم جدا كمان، لأنه فعلا مع استعمال العشوائي للمضاد الحيوي اللي بصير أنه مقاومة البكتيريا للمضادات الحيوية عم تكتر. وفعلا دراسات أثبتت أنه في كتير من المضادات الحيوية اللي كنا نستعملها دائما صارت فاعليتها قليلة جدا، لأنه صارت عند البكتيريا مناعة ضد هالمضادات الحيوية. فيجب أن نستعمل المضادات الحيوية بعد التأكد من أول شيء من وجود الالتهاب اللي يستدعي المضاد الحيوي، والثاني من نوع البكتيريا الموجودة اللي بتدلنا على المضاد الحيوي المناسب لهالالتهاب مع هالطفل. شنو أهم نصيحة تعطيها للأهالي قبل ما يعطون أطفالهم مضاد حيوي؟ أهم نصيحة للأهل أنه ما يبدوا المضاد الحيوي إلا بعد ما استشارة الطبيب، لأنه في بعض الأحيان بيكون عندهم دافع سريع أنه لازم نستعمل المضاد الحيوي بسرعة لأن الطفل عنده ارتفاع في الحرارة. فما بننصح بهالشيء، لأنه أغلب الحالات خاصة في الأيام الموسمية الحين أي مرة الطفل يكون عنده ارتفاع بالحرارة أغلب الأوقات تكون أمراض فيروسية هي ما تستدعي استعمال المضاد الحيوي. واستعمال المضاد الحيوي في المكان الغلط في الوقت الغلط ما يفيد الطفل، بالعكس يجوز يضره بالمستقبل. شكراً دكتور على هذه المعلومات القيمة. تذكروا أن المضاد الحيوي ليس حل لكل مرض، والاستخدام الخاطئ قد يضر أكثر مما ينفع. نلقاكم كل خميس في حلقة جديدة من ميدتوك من مستشفى البحرين التخصصي. دمتم بصحة وعافية.